السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد. لو انت اول مره بتشوف الفيديو ما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اول باول. كمان ما تنساش تشارك الفيديو مع اصحابك لو عجبك الفيديو، وان شاء الله يعجبك الفيديو مقدما. فيديو النهارده هعرفك فيه اسهل واضمن طريقه تعمل بيها فورمات للفلاشه بتاعتك. حتى لو بتيجي تعمل فورمات بيحصل معاك مشاكل، انا هعرفك الطريقه الصح، الطريقه اللي بترجع اعدادات الفلاشه كما هي. بص يا سيدي، اولا دي عندنا فلاشه، لو انا حطيتها وطلعتها كده بتظهر وتختفي معاك عادي. تمام. دلوقتي الفلاشة عليها فايلات، وليكن الفايلات اللي انت شايفها دي. تمام، نقفل ده كله، مش محتاجين ده في حاجة دلوقتي، ونفتح بي سي او ماي كمبيوتر من هنا. بعد كده بتيجي على الفلاشة. طبعا الطريقة يعني الافتراضية اللي انت بتعملها، يعني اللي انت كنت متعود عليها اوتوماتيكلي، بتيجي تعمل فورمات على طول وتعمل ستارت من هنا. لا، الكلام ده مش صحيح بالمرة. بص يا سيدي، اول حاجة الاعدادات دي كلها لازم تكبر دماغك منها. يعني اللي قدامك ده كله فايل سيستم ومش عارف ايه، وناس تقول لك لما تيجي تفرمت اختار لي مش عارف ان تي اف اس والحوارات دي كلها. لا، انت بتعمل ايه؟ تيجي على ريستور ديفايس ديفولتس من هنا. تمام. هي اوتوماتيكلي بتظبط لك اي حاجه في الفلاشه للوضع الافتراضي. تمام. وبتيجي تعمل ستارت من هنا، بيديك رساله ان انت عايز تفرمت الفلاشه، قول له يس من هنا. بيأكد عليك كمان مره، بتقول له يس، وبتبدأ الفلاشة تتفرمط معاك بدون أي مشاكل. كذلك أي هارد عندك هيحتاج حضرتك تعمله فورمات بنفس الطريقة كده. يعني أي بارتيشن عندك حضرتك محتاج إنك تفرمطه بالطريقة دي، بس لازم restore device default من هنا. ده كان فيديو بسيط كده حبيت إني أشاركه معاك، أتمنى يكون عجبك، وحابب أوصيك بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان توصلك الفيديوهات أول بأول. وشكرا ليك على المشاهدة.